فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء وأغطش ليلها وأخرج ضحاها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها.
والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي فأما من طغى فمقام ربه ونهى النفس عن مرساها فيما أنت من ذكراها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم. الفاتحة. زيادة في شرف النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
وهكذا إخوتنا إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة العطرة التي عطر بها الأذان ذلكم العلم القرآني فضيلة القارئ الشيخ أحمد محمد المتولي القارئ والمقيم بهذه البلدة. أما التلاوة الآن كانت لذلكم العلم القرآني والعالم الإذاعي فضيلة القارئ الشيخ علي العطار القارئ والمقيم بمنشية أبو عمر بمحافظة الشرقية. الأسرة الكريمة والعائلة الكريمة يشكرون كل جميع من جاء إليهم مقدمين لهم واجب العزاء كما جاء لهم بالنص القرآني. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. شاكرا باسمهم أيضا الهندسة الصوتية لصاحبها المهندس السعيد سعد، باسم المؤسسة العامة لأعمال الفراشة والوصول المتحرك عبر جميع أنحاء الجمهورية، إدارة أولاد الشاذلي الحاج أحمد الشاذلي والحاج أحمد أبو إسماعيل. شاكرا باسمهم أيضا واجب الضيافة للمعلم السيد أبو العينين والمقيم بهذه البلدة. شاكرا باسمهم أيضا هندسة البث والتصوير عبر شبكات الإنترنت والتواصل الاجتماعي المبدع والمتألق دائما فتحي منصور، والمتألق دائما السيد عزت. الأسرة الكريمة والعائلة الكريمة يتقدمون بخالص الشكر لكل من جاء إليهم مقدما وواجب العزاء. إلى هنا يتوقف إرسالنا عن هذه الليلة القرآنية المباركة العطرة. طبتم في رعاية الله وأمنه. كنت معكم محمود الأشاوي من أسرة المذيعين في هذه الليلة. السلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.